Taxi 5, c'est l'Alger, DJ Core. صحة صيامكم ومرحبا بكم. ضيفنا اليوم خارق للعادة، يهدر من كرشو، بلال. على بالي ما عرفتوش، parce que الشادي تاعو هو اللي دالو ال succès ديالو. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في هذا جديد من برنامج نهار مع ستار، اللي من خلاله نجيب لكم عده نجوم فريدة من نوعها. L'invité تاعنا تاع نهار اليوم il est exceptionnel، un comédien، un ventriloque كما يقولوا، بلال. انا جيت نغلط، نقول لك بلال بيتيتي. بلال مرحبا بك وشكرا على تلبية الدعوة. واليوم راك متواجد معنا في le cirque. على بالي بلي c'est un truc exceptionnel، ما يعجبكش الحال انت، mais كاين واحد اخر، انا ندير فيديو واحد اخر صاحبي هذاك يعجبو الحال. حمتو يعجبو الحال. D'abord, السلام عليكم Sofwan, merci beaucoup pour cette invitation. Je suis très content d'être là. C'est réciproque là, vraiment. والله العظيم شرف لي انني حاضر معكم هنا، وان شاء الله نجوز وقت شباب بدون بيتيتي، parce que دوك شوية ويجي. يصمتها بيتيتي، يخرج فيك يا اخو. يصمتها، bon يصمتها لي ليا، mais المشاهدين الكرام و l'équipe اللي راهم هنا راح يدخلوها. انايا parce que كي دخلنا شاف السيرك عجباتو، قال لي نروح ندير دارة، راح يشوف. انا تفاصيل انا ماذا بيا يجي، parce que علاش لو كان فقط على interview نهضر معاك شوية على كيفاش بديت هذا ال domaine تاعك، كيفاش تخصصت في هذا ال domaine، parce que un ventriloque en Algérie كما يقولوا c'est le seul، c'est le seul. انا نعرف غير بلال. بلال يعني كيفاش هذا اللغز هذا، كيفاش تخصصت في le domaine تاعك، كيفاش عرفت روحك باللي انت c'est bon انت يا تقدر لها في هذا le don هذا؟ هي يقول لك كل حاجة. كالعادة l'invité تاعنا بدا يحكي لنا على بداية المشوار ديالو. بدون اطاله، انا ماذا بيا parce que رانا بزاف sérieux، جبنا بيتيتي يا خويا. انا ماذا باش يخرج فيك شوية والمشاهد الكريم ثاني يضحك شوية. عيطوا لبيتيتي مش ديال الكودياك، جيبوا لنا بيتيتي. شوفونا ويدور هناك ما لقى شاديه ولا وين، parce que انا على بالي بلي يعجبوا الحال، على بالي بلي حبيبي صفوان العزيز الغالي انت تخمس معايا. ما خليتش انا انت يا les hommes شنو صار عليك؟ حبيبي اسمع، مصباح هو تكنيك وانا لعبت القبة وكنت footballeur، راني جبت له هنا السكة باك علاش؟ باش انت تريح لها تستشفى فيه، parce que c'est une émission de challenge، تحديه. دوك نبعثوا لك يصوتي يبدا يجونغلي ليا. ان شاء الله طيح. وين نطيح؟ علاه؟ انا قصة توسوست. باك نزيد لك الاخر حبيبي. توسوست انا ثاني البارح كي commenta لك هذاك ال commentaire في انستغرام. كذا اللي تعال سنا قراده. ايه وكيفاش يجمع هذا؟ خليه انا ردت له راسه، انا راني ناجرتي شي تريجي سو. دوك انا نتهلا فيها باش ندير له. واش ندير له؟ قال لك كنت footballeur لعب في لارسيكا. تشوف la hauteur هذيك الفوق، انت بلي ما تخافهاش، انت ما تخافش. انا بريكولا هذه. انت بريكولا هذه؟ بريكولا هذه يا خويا. صار عليك. كشي حومتي شريكك، كشي حومتي. هذه في حومتك. parce que انا جبتو هنا spécialement بالعاني باش ما نشوفوا له خدمة يخدم على روحه. ايوا. ينافيكي في السيرك هنايا. واش معناتها؟ واش معناتها خدام رجال سيدهم ياك تما فتقولها. انا سي والو نرجع نخدم السيرك. حبيبي لاتشيتي حبيبي انايا ما يقدر ما يخلصوش مليح، مشكل. ما يخلصوش مليح، لا لا انسى تضرع شريكي. بيتيتي يعطيك الصحة، راك ضحكتنا شوية، ودوكا وقت ال sérieux، غير حكم بلاصتك. حبيبي انا عفسة خارج فيك يا قلت لك بلي خارج فيك، انا نشتيه على بالي نشتيه انا. خارج فيك وما تقدرلوش كاع يا اخو، على بالك كي يهدر هو شغل تقدروا، ما فهمتش اذا par respect ما ترجعلوش ولا تمرق منه واحدة من الزوج يا اخو. صح نسقسيك حاجة. من سقسيه. est-ce que كاين اللي يقدر له؟ ما فهمتش انا يا اخو. صح ما كانش اللي يقدر له، بصح راه جاي اللي يقدر لكم في زوج، ولا واش قالوا بيتيتي؟ donc مشاهدينا الكرام بدون اطاله، دوك نريحوا شوية، دوك نكوبيو شوية، نروحوا نديروا باش نديروا le challenge تاعنا مع l'invité تاعنا بلال، وبيتيتي راه يتفرج فينا. انا هنا يو. انا هنا. ما تبهدلناش ما تبهدلناش. طلع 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 طلع. شنو هذا؟ اروح منه اروح منه، بالك بالك. اروح اروح. اروح، c'est quoi ça، c'est quoi ça؟ Qu'est-ce qu'il fait ici؟ اروح بينا. دخلتوا هدايا، علاش دخلتوا؟ C'est quoi ça؟ Qu'est-ce qu'il fait ici؟ صفوان بالك بلتم يا خو. Il s'est échappé de sa cage. دخت بالك. الشيء تقلق وما كانش كامل يستنى في حاجة كيما هذه. Heureusement شادي تاعو علمو كيفاش يصوتي كيما الشواده. C'est la cage. Mais l'invité. الله العظيم، علاش يا اخو؟ علاش؟ مش désolé يا الهندي خويا، علاه؟ كانوا ما درتني تقابلتني au moins يخرج لي في وجهي في ظهري. انا نجبد فيك منا باش تهرب. هاي la sortie، هاي la sortie. مش ما sortie، تحوس على sortie انت في هذيك الدقيقه، خليك يا رحم بابا. عباك tu sais l'invité تاعي جبتو بالسيف، en plus عنده الشادي تاعو يستشفى فيه. جيب بيتيتي، جيبولي. قبل ما بقى بيتشيتشي لو كان. شنو هذا؟ واش تعرف راني انا هذا شنو؟ ماموت هذا يا صاحبي، هذا ماموت خو. شحال يوزن هذا؟ وشنو هذا بصح؟ وشنو؟ خليك هرب من الكاجه ديالو. جيبوا لنا بيتيتي يرحم والديكم، يطلعنا مو شوية المورا. ورا بيتشيتشي خو، ورا. C'est bon، تقدر تهضر شويه؟ لا لا. صوت هذاك كيفاش صوت؟ عجبتني كيفاش صوتيتي يا. بس خرجت كنت قادر نطلع الفوق انا من هذيك la panique. بصح كاينه عفسه اه والله غير بيتيتي دالك stage pratique يا خوك، تصوتي وميرفين. بيتيتي بعثوه لنا، وين بعثوه هذا؟ انت بعثوه؟ نخلة تكون. كيما؟ واش تحط؟ خلاص يا سيدي. اين خواتي؟ نعم، مش بخاطر. شرا شنو هذا وشنو اللي خرج؟ انا دعتو. انت بعثوه؟ وين دعتو؟ بالك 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 بالك، خلاص. انت ما خفش منه هذا يا بيتيتي؟ وشنو هذا؟ هذا كي كونكوريت عني. هذه c'est une caméra cachée درناها لك. ربي، على. جبناك لهنا بيتيتي، كان على بالك بلي caméra cachée، قلت لهم بلي قبيلة بلي بيتيتي complice. بيتيتي اكي complice انت معايا. بلال باختصار ما تخافش، ما كاين ما حيخرج والو خلاص. واش راح تقول للمشاهد الكريم في شهر رمضان راح يشوفك على قناة الشوري؟ Premièrement نقول لكم نقول لك يعطيك الصحة صفوان اللي عرقتني. عندي بزاف ما تخلعتش هكذا، mais تخلعت بزاف ولا شوية؟ سقسي بيتيتي يا يا ودي نقول لك حاجه، رايحين يضحكوا عليك كاع الشعب الجزائري. اليوم بلال خلعناه به بالشهادي ديالو، وكما قال بيتيتي الشعب الجزائري كامل راح يضحك عليك، واكد لنا برك على القفزة العالمية تاعك. حنا نقولوا لك صحة رمضانكم في زوج. Mais تخلعت بزاف ولا شوية؟ سقسي بيتيتي يا يا ودي نقول لك حاجه، رايحين يضحكوا عليك كاع الشعب الجزائري. واش ندير لهم؟ دعدلتنا يا خويا. بهدلتك. زعما انا تنريف، زعما دير sport. هذه ما فيها sport. ايه المليح les vidéos زعما ال boxe. اسمح لي يا اخو، قتلني بالخلايا انا. Merci beaucoup بيتيتي اللي جبتني هنا. صفوان، مشاهدينا الكرام، نقول لكم الكاميرا تاعي هذه ياك؟ Oui. نقول لكم رمضان مبارك ونصوموا صحة ان شاء الله بصحة والهنا، وكل عام والامه الجزائرية والاسلامية بخير. زيد واش كاين؟ والثاني صحة فطوركم وان شاء الله نجوزوه على خير. وشكرا ثاني للمتتبعين تاعنا انا وبيتشيتشي اللي راهم يتبعوا فينا. سنة انت غير اللي تهضر، انا نهضر. بيتشيتشي مدلهم ال numéro تاعك، على بالي ال numéro بتحط تاعي ال numéro مانيش تاعك. حافظه. خلاص باين والله لي راني خداع حافظ. انت ما. انايا آه. اسكت عليك تحركتينا. على بالي. سوان كنت نعيط لكينغ كونغ، والله غير نعيط له. صحيح، قول لهم حاجة بيتشيتشي. قول لكم صحة فطوركم، كل عام دون تقير، نعرفش نهضر. تعرف تهضر، كمل هكا. ونازل ما سويت نازل. مازال. نازل نزيد نجيب انايا، نزيد ندير لهم caméra cachée. نارواح يا اخو، t'es le bienvenu. صار عليك. هكذا حبيبي، مشاهدينا يعطيكم الصحة. الكرام. Merci beaucoup. L'équipe، au plaisir، تهلاو في روحتكم. ميرسي. سلام. Beaucoup، سلام.